مع تواصل فرحة أحباء الأحمر والأصفر باللقب الأغلى إفريقيا، جمهور الترجي يتحول بأعداد كبيرة لملعب المنزه لمتابعة مباراة فريقهم اللي تجمعوا بالاتحاد المنستيري. الجمهور كل يوم ان شاء الله نهار احتفالي معناتها بمناسبة الاحراز على كاس افريقيا، وان شاء الله ربي معنا ونجيبوا الماتش نربحوا باش يكون حافز معنوي به الاولاد في الجابون ان شاء الله. ان شاء الله باش نلعبوا contre البرسا ان شاء الله. ان شاء الله يتعبى على الاخر، وماذا بينا بقى المشاكل وتعدى partie حلوة برشا. الناس الكل تعرف اللي ماتش بلا جمهور يعني ما فيه حتى جو. الحمد لله يعني جمهور رجع ورجوعه جاب يعني ب titre كبير اللي هو Champions League. ان شاء الله ديما جمهور موجود، وان شاء الله نوريهم كورة باهيه. هذه نكهة تونس، معناتها هذه نكهة الكورة في تونس. الجمهور الحمد لله رجع جمهور l'Espérance كالعادة، ان شاء الله نفرحوه كالعادة ونعملوا ماتش باهي ان شاء الله، باش ان شاء الله deux matchs هذوما نعملوا résultat باهي باش نمشيو للجابون ان شاء الله moralement مرتاحين ان شاء الله. المباراة يبداها الترجي بقوة ويتحصل على ضربة جزاء يتقدم خالد القربي لتنفيذها، لكنه يفوت فرصة افتتاح النتيجة. الترجي واصل الضغط ونوع في محاولاته للوصول إلى شباك هشام الزهاني، والاتحاد يستميت في الدفاع عن عذارة شباكه مع القيام ببعض المحاولات اللي كان محورها الأساسي ماهر الحناشي ونزار بقراعة، وينتهي الشوط الأول على نتيجة 0-0. الشوط الثاني نزل الترجي بأكثر إصرار وهدد في أكثر من مناسبة مرمى الاتحاديين، ليمضي بعدها خالد العياري معوض خليل شمام الهدف الأول للترجي. Attaquant يماركي يفرح معناها، وصحيح c'est un plus معناها باش تكمل تخدم وتقدم الإضافة. روح رياضية كبيرة فوق الميدان ما ترجمتش فوق المدارج من خلال حضور عديد المشاهد اللي ما تليقش بكورتنا. فرصة الهدف الثاني تضيع على نيانغ، ولكن المساكني ما فلتش الفرصة بعد الكرة اللي جاته في طبق من عند البوعزي. إمكانية تذليل النتيجة للاتحاد، ولكن الهيشري يتدخل أمام مهاجم الاتحاد هارفي. بعد كرة كانت اصطدمت بالعارضة، المرة هذه نيانغ ما يفلتش الفرصة ويسجل الهدف الثالث للترجيين. وتتواصل بعد الفرص من كلا الفريقين لكن دون تغيير النتيجة، وتنتهي المباراة على نتيجة 3-0 لصالح أبناء باب سويقة. لعبنا quand même première mi-temps الأولى لعبناها باهية، كنا bien organisés، ما نخليوش يعني les espaces l'équipe تاع l'Espérance. Deuxième mi-temps malheureusement عندنا بوكونغ blessé خرج، من هو خرج صرانا المشاكل sur le côté gauche. كون قعدنا غير encore 5 minutes ولا 10 minutes comme on était نقدروا يعني نديروا نتيجة باهيه. قاعدين نكوروا نلعبوا كره mais bon ما نعرفوش نجسموا. و même temps قاعدين نقوموا باخطاء معناتها بدائيه، نحاولوا توا نتلافاو الاخطاء هذيك، فما حتى مشكل معناتها déjà مازال ال parcours طويل برشا. كنت في باجة، لعبت في l'Espérance، تو في مستير، وانا كل واحد وين يمشي البلاصة ماذا به يعطي اللي عنده ويخلي عرضه طيب في الاخر. وان شاء الله كما جيت لهنا اليوم وريت العباد كيفاش فرحوا بيا لهنا، المسؤولين والجوارات، ان شاء الله كيكة في مستير، ان شاء الله ربي يوفقنا في كل بلاصة نمشوا لها ان شاء الله. ماتش مش بالسهولة اللي كنا نتوقعوا فيها، معناها كنا نجموا احنا معناها نسهلوا على رواحنا الماتش اذا كانت ماركات البناتي، لكن هذيك احكام الكره، خاطر جات بكري شوية في ال septième minute وهما معناها لعبونا très groupés في شطر ال terrain نتاعهم، ما خليناش نوصلوا للمناطق الخلفيه. احنا لعبنا برشا طويل en première mi-temps، ما لعبناش لعبنا نلعبوا. طلبت من الاولاد en deuxième mi-temps معناها باش يحاولوا يلعبوا اكثر sur la largeur. عثرة قفصك شفته معناها ساعه، اول حاجة Espérance ناقصه برشا جوارات، وديما l'Espérance تقول ما تقفش على joueur ولا اثنين. اليوم كنا حاضرين خير، ترينا عملنا جمعه كاملة entraînement معناها ولا 3 ايام، ان شاء الله نكونوا حاضرين زاد ماتش بنزرت باش نمشيو مرتاحين اكثر للجابون. تعبين شوية من معناتها كما يقولوا ال parcours اللي عملناه الكبير، عندنا شوية fatigue في بدوناتنا، donc هاك شفتوا معناتها كي خدمنا معناتها الجماعية وخدمنا موتوراتنا deuxième mi-temps ربحنا ثلاثه، كنا نجم نماركيو اكثر من ثلاثة اهداف malgré ال penalty اللي ضيعتها و ça arrive معناتها في الكره. بلايص غالية برشا في l'Espérance، لابد الواحد يعمل le maximum معناتها باش يحاول يفك بلاصته. صحيح، قدامي برشا جوات كبار، مجدي تراوي، خالد القربي، خالد المولي، واحد لازم ياخذ منهم الباهي ويحسن من روحه، وان شاء الله علاش لا واحد يقلع بلاصته. برافو صفوان، il a joué un grand match، لعب un grand match معناها physiquement، tactiquement، من les joueurs اللي باش تعمل عليهم الترجي وتعمل عليهم تونس في المستقبل. ما لازمش نحكيو على برشلونه، ما لازمش نفكروا في برشلونه، عندنا ماتش برش برشلونه، الماتش يتربح في الملعب ما تربحش ورا الملعب. انا نقول انه الحمد لله اللي جينا مع السد القطري، c'est une grande équipe، c'est vrai، mais نعرفها مليح واللي تعرفوا احسن من ما تعرفوش. اي équipe يضري في العالم حلمه معناتها باش تلعب ضد برشلونه. صحيح مهم عندنا ماتش ضد السد، بالطبيعة لازمك تربح ماتش السد باش تلعب ماتش برشلونه. كاو كان ربي كتبنا ان شاء الله باش نلعبوا ضد برشلونه نلعبوا، المهم نربحوا ماتش السد ومن بعد ربي يعمل ليه. طحنا مع السد، مباراة صعيبة، ما السد عنده جماعية كبيرة، كيفاش يقولوا 90 دقيقة ولا بلانتيات، معناتها اللي يكون خير من صاحبه هو اللي باش ينتصر. خلينا نخموا في السد ساعة ومن بعد اللي برشلونة من بعد.